نبدأ بالمقولة اللي بتقول ليه التعلق صعب؟ وقلب الصفحة والبدء من جديد من أشق الأمور على النفس. ليه؟ ليه ما بنعرفش نودع؟ ليه ما بنعرفش نقلب الصفحة؟ ليه؟ رقم واحد، الارتباط العاطفي. تخيل حضرتك ان لو راجل عاقل زي حالاتي مثلا، على اعتبار ان انا عاقل اصلا، ممكن يقتنع ان شوية تبغ عليهم قطران ملفوفين في ورقة بيطلعوا دخان يأنف منها اي عاقل، بس بالنسبة له والكل مدخن يعني قمة المتعة. تخيلي حضرتك ان انسان يشبهه 3 مليار واحد على سطح الارض وهو يقينا مش احسنهم. حضرتك عشتي 20 او 30 سنة او اكتر او اقل وانت ما تعرفيش ان هو موجود اصلا، بس لما عرفتيه بقى هو سر سعادتك ومش قادرة تتخيلي شكل حياتك من غيره. العلم بيقول لنا ان احتياجات الانسان الرئيسية اللي ما يقدرش يستغنى عنها هي الاكل والشرب والتنفس والنوم. ما قالوش ولا ابراهيم ولا قالوا ندى ولا سارة اي حاجة غير الاكسجين والاكل والشرب والنوم نقدر نستغنى عنها. فغير كده دي فكرة عاطفية، فكرة بتقول ان هيما اكتر واحد بيفهمني، مع ان هي ما تعرفش حاجة عن مازن ولا مروان ولا علي ولا فاروق، ما تعرفش. فكرة عاطفية تم منطقتها بالعقل واستدعاء شواهد انتقائية لتأكيدها، حتى تحولت لقناعة بتقول يا اما هيما يا اما هعيش تعيسة بالسيجارة، يا اما مش هبطايق نفسي، ما بعرفش اشتغل الا الشغلانة دي. ادتني القناعة دي في اوقات كتير جدا مكافآت. يقينا انت بتستمتع بالسيجارة، يقينا عيون هيما بتحتويكي وكلامه بيشجيكي ومشاعره بتكفيكي ولمسة ايده بتوديكي في دنيا غير الدنيا. اكيد في مكافآت يقينا قد تكون حقيقية او تكون متوهمة وبتربطنا بالحاجة دي وبيكون الامر اكتر صعوبة، وبالذات لو في وقت تم انفاقه على الشيء ده. طب هل ارتباطنا بالشيء واللي بيخليه صعب نتخلى عنه عاطفي فقط؟ من وجهة نظر المتعلق هيقولك لا طبعا، ما احنا قلناها قبل كده ان الانسان يقرر، وزي ما بيقول ويليام جيمس اللي بيسموه ابو علم النفس الحديث، بيقرر بقلبه ثم يتجه لمنطقة اعطاء، يعني قراراته منطق، ويدي للرأي العاطفي قناعة عقلية، فيبان ان هو منطقي وعقلاني، يدافع عن موقفه ويرفض ان هو يحط نهايات وهو مؤمن انه صح. ودي بقى تودينا للنقطة التانية، بيرفض النهايات عشان خايف من المجهول. كلنا صرخنا لما اتولدنا، خفنا من المجهول، الحياة بعد طمأنينة الرحم، كلنا مرعوبين من الموت، من الغموض اللي هيحصل لنا بعده. غير قليل مننا بيرفض يسيب شغل هو مش مرتاح فيه، وتغيير سكن مش على هواه، وقاطع علاقات بتضغطه، وعادة بيتماهى معاها لسنين عددة، مش لحاجة غير انك خايف من المجهول. وعليه اتعودت الناس على تسكين الحتة دي جواهم بالمقولة اللي بتقول اللي نعرفه احسن من اللي ما نعرفوش. القلق من المستقبل قادر على تسكين الناس على اوضاع مش مظبوطة، خوف من تغيير ما يعرفش ملامحه. عشان كده هنلاقي الشجعان في الحياة مش بقوا شجعان عشان هم اقوياء، لا، ده عشان ما بيخافوش من المجهول لمجرد انه مجهول. وده بقى هيوصلنا للنقطة الثالثة. النقطة الأولى بتقول إن إحنا ما بنعرفش نقطع علاقة لأنها عاطفية. النقطة التانية علشان المجهول، خايفين نتعامل. إزاي هتعامل من غير هيما؟ هعيش إزاي؟ مش متخيلة حياتي من غيره، خايفة إن ده يبقى صعب. النقطة الثالثة بتقول إن فك الارتباط صعب لضعف ثقة حضرتك وحضرتك في نفسكم، عدم ثقتك في النجاح في خطوة التغيير ووضع كلمة النهاية، عدم ثقتك في قدرتك في تحمل ألم البتر، عدم قدرتك بثقتك في إكمال المصير بالانتكاس، بيخلوك متصالح مع اللي انت فيه فترجع مستكين لوضعك السيء. النقطة الرابعة اسمها الأمل الزائف. إن شاء الله هتتظبط، هو وعدني إن هي هتتغير، هي كويسة بس عندها شوية ظروف، نعدي بس الفترة دي وكله هيبقى تمام. بناء عن ايه؟ يقولك يا عم ما تقاطعش. بأمارة ايه؟ يقولك يا اخي هو انت هتبقى انت والزمن علينا، ما تبقاش رخم بقى، احنا عشمانين في ربنا وانا بإذن الله نيتي خير، فبإذن الله ربنا مش هيخذلني. ده اسمه الأمل الزائف، أمل قائم على تفكير رغبوي. عارف يعني ايه تفكير رغبوي؟
يعني مش بتفكر بموضوعية، مش مقدمات بتوصلك لنتائج، لا انت بتجيب النتيجة اللي انت عايزها وبتأيف عليها مقدمات، فبتصنع منها أمل زايف. سلام.